انا سويتك حاكيني يا نار، علي ايش قال قلبك من حرقتيني، ومن شدة سواد الوجه صار ابويا وعمي يسأل ما عرفني. مو حرق الجسم اذاني والنار، لا مو حرق الجسم اذاني والنار، حرق الثوب كان وشدهني. كنت ما اخلي امك تضرب الايد، كنت ما اخلي امك تضرب الايد، وقتها اتمنى لو واحد شبقني. احس حتى السوالف بيها دخان، او شباب الطاير قباله وخنقني. انا بنية ورقيقة احساسها يكون، او جنحان الفراش يجرحني. وش زعلت الانوثة من الوجه ليش؟ زعلت الانوثة من الوجه ليش؟ احس حتى المغذي يضوج مني، وبنات المنطقة يزورني ما اريد نفسهم تشمئز ما بوسني. او خطيبي كان وصفه بوجهي يحتار، اشوفه بوجهي متندم خطبني. وطفت نار الجسد، بل ظلت الايد حديد الحلقة من تفتر شوتني. وقبل ما تطيح احمل بالاستعطاح، ولما انطاحت تحسن فشلتني. اسعد اللي بعمري شعرهن ودهني طول، وانا يقصون شعرهن هضمتني. وحيل امه على شعر طاح هم طاح، وقبل تنسد قبل ومشطت لي. وكنت ما ودي ثوبي قصة خياط، كنت ما ودي ثوبي قصة خياط، وشفت موس المضمد قصمتني. وبطيء انفاسي ما يستعجل الموت، انا مودع الحياة وودعتني. ومقبرتي عرفتها، وقبري محفور، بكيت وجتني خيمة وسكتتني. ايش قالت؟ قالت انا خيمة بنت الحسين، وبديك النار نارك ذكرتني، وانا مجربة الألم من حرقة النار، صحيح قماش لكن هم شوتني. وهاي انا بقبر، وهاي انا بقبر ويحضني التراب. تعالوا خذوني رجعوني لغرفتي، خلي تخلوني وحدي بغربتي شلون؟ كنت ما انام اذا ما اشبك اختي، وظلمة الدنيا عندنا منين ما ادور، بجفن بس ابيض وقلب وسمعتي. اجت نص السنة وعندي امتحانات، اجت نص السنة وعندي امتحانات، صفر تربون ينحط بورقتي، عطر ماي وورد وبخور ما اريد، اريد الكتب واقلامه ورحلتي. وخلص يا روح من نهلك رحلتي، او طويلة بعالم البرزخ رحلتي، بين قبور تاليتي رحلتي، وجو الموت يتدفون بي.